حبس عندك، فين غادي؟ عندي لك اخر ما غنات على راس l'avocat. جبت لكم واحد السر من اسرار وليد الركراكي واللي انا براسي ما تيقتوش واللي تنتوما محال واش تثيقوا. واش في اخباركم بان وليد الركراكي مثل في واحد الفيلم في 2006، الاسم ديالو هو Wake Up Morocco، اللي مثل مع المنتخب الوطني المغربي واللي كيدوي على ان المنتخب وصل لل finale ودا كاس العالم. وما تحمقنيش، داكشي اللي جبت لكم الدليل هو هاد اللقطات من هاد الفيلم سيدنا. كيف ما كتشوفوا ان وليد الركراكي ها هو مع المنتخب الوطني المغربي ديك الساعة انهم كيحتفلوا بانهم وصلوا لل finale وان شاء الله غادي يديو الكاس. عرفتي راه بزاف بزاف، شوف حتى نتوما واقيلا بحالي مصدومين مشوكين، عرفتي راه بزاف. وانتم بغيتكم تقولوا لي واش دابا النبوءة ديال وليد الركراكي غادا تحقق من بعد 16 عام؟ بغيت نعرف هادشي كامل في تعليق. ما تنساش انك تشترك للمزيد. Peace.